السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا بعض لي زيكزيرسيس على لوا يونيفورم بالنسبه للموديل probabilité S2. Premier exercice غادي نشوفو ان شاء الله في هذا الفيديو كيقول la variable aléatoire x suit la loi uniforme sur عندنا المجال الانترفال هو 12 20. Déterminer la densité de probabilité. خصنا ننزلو لا دونسيتي ديال probabilité. دونك بالنسبه ملي كيكون عندي الامر متعلق باللوا يونيفورم لا فونكسيون دو دونسيتي دو probabilité كتكتب على الشكل التالي if x ملي كيكون عندي if x كتساوي 1 على b ناقص a ملي كيكون x ينتمي للمجال a b 0 سينو. دونك المجال اللي عندي انا في ليكزيرسيس هو 12 20. دونك 20 هي B و 12 هي A. غادي تعطيني لا فونكسيون دونسيتي اف دي اكس كتساوي 1 على 20 ناقص 12 سي اكس ينتمي 12 20 0 سينو. دونك هي اف دي اكس كتساوي 1 على 8 ملي كيكون اكس ينتمي 12 20 اي 0 سينو. Question 2. Déterminer la fonction de répartition. بالنسبة لا fonction de répartition كنخرجوها بالانتغرال. if كبيرة د x كتساوي الانتغرال من ناقص ما لا نهاية ن x f de t d de t بحيث ديك العدد x يكون ينتمي للانترفال 12 20. غادي ندخلو علاقة شارل باستعمال العدد 12 حيث x ينتمي لديك 12 20. دونك غادي تجيني هو الانتغرال من ناقص ما لا نهاية ن 12 اف دو تي دي دو تي زائد الانتغرال من 12 ن اكس اف دو تي دي دو تي. بالنسبة للانتغرال من ناقص ما لا نهاية ن 12 هاد من ناقص ما لا نهاية ن 12 هذا خارج المجال ديالي اللي الدالة ديالي معروفة به 1 على 8. دونك اف دي اكس غتكون كتساوي 0 ملي كيكون x من ناقص ما لا نهاية ن 12. دونك الانتغرال د 0 هو 0 زائد الانتغرال من 12 ن x ديال 1 على 8 دي دو تي حيث اف ملي كيكون العدد ملي كيكون x دابا عندنا تي ينتمي من 12 ل 20 لا اف دي اكس كتساوي 1 على 8. دونك كنعوضو 1 على 8 دي دو تي. التكامل ديال 1 على 8 هي 1 على 8 تي. حنا كنعملو ملي كيكون عندي عدد التكامل ديالو هو ديك العدد مضروب في المتغير ديالي اللي هو تي. دابا طبعا من 12 ن اكس غنعوضو بإكس ناقص التعويض بزيرو تعطيني 1 على 8 إكس ناقص 1 على 8 مضروبة في 12. دونك لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كتساوي 1 على 8 إكس ناقص 3 على 2. كيفاش غادي نكتبو هاد لا فونكسيون دو ريبارتيسيون؟ if كبيرة د إكس كتساوي 0 سي إكس inférieur à 12 1 على 8 إكس ناقص 3 على 2 ملي كيكون إكس ينتمي لديك المجال 12 20 و1 إلا كان إكس supérieur à 20 كبير من 20. Question 3. Calculer la probabilité باش يكون x محصور ما بين 10 و 14 و probabilité باش يكون x أكبر من أو يساوي 17. دونك بي دي إكس محصورة ما بين 10 و 14 هي الانتغرال من 10 ل 14 اف دي إكس دي دو إكس. غادي ندخلو علاقة شارل باستعمال عدد 12 حيث 14 جات في وسط 12 20. دونك غادي ندخلو علاقة شارل باستعمال غادي ندخلو علاقة شارل باستعمال عدد 12 حيث 12 جا في وسط ديك من 10 ل 14.
غادي تعطيني هي التكامل من 10 ل 12 زائد التكامل من 12 ل 14. بالنسبة للتكامل من 10 ل 12 غادي تساوي لي 0، غادي تبقى لي من 12 ل 14 ديال اف د اكس دي دو اكس هي اف كبيرة د 14 ناقص اف كبيرة د 12. اف كبيرة كنقصدو بها لا فونكسيون دو ريبارتيسيون اللي خرجتنا 1 على 8 اكس ناقص 3 على 2 ملي كيكون اكس ينتمي ل 12 20. اف د 14 هي 1 على 8 مضروبة في 14 ناقص 3 على 2 ناقص اف د 12 اللي هي 1 على 8 مضروبة في 12 ناقص 3 على 2. دونك لا بروبابيليتي باش يكون اكس محصور بين 10 و 14 كتساوي 1 على 4. دونك لا بروبابيليتي اكس اكبر من او يساوي 17 هي التكامل من 17 6 زائد ما لا نهاية د اف د اكس دي دو اكس. غادي تعطيني هي التكامل من 17 ل 20 اف د اكس دي دو اكس زائد تكامل من 20 تنزائد ما لا نهاية ديال اف د اكس دي دو اكس. بالنسبة للتكامل من 20 تنزائد ما لا نهاية لا فونكسيون دو دونسيتي كتساوي 0 دونك التكامل ديالها كيساوي 0. غتبقى لي التكامل من 17 ل 20 ديال اف د اكس دي دو اكس اللي كتساوي لي هي اف كبيرة د 20 ناقص اف كبيرة د 17. بالنسبة لا فونكسيون د ريبارتيسيون سي اكس كيساوي 20 كتساوي 1 على 8 مضروبة في 20 ناقص 3 على 2 ناقص اف كبيرة 17 هي 1 على 8 مضروبة في 17 ناقص 3 على 2 وفي الاخر كتخرج لي لا بروبابيليتي كتساوي 3 على 8. هذا كان بالنسبة لإكزيرسيس نيميرو 1. إكزيرسيس ثاني soit la fonction définie par la loi soit la fonction définie par f de x كتساوي 1 على 2 si x ينتمي ل 0 2 et 0 sinon. Montrer que f est une fonction de densité de probabilité. loi uniforme شنو كيقول؟ بالنسبة للوا انيفورم عندنا اف دي اكس لا فونكسيون دو دونسيتي خصها تكون مكتوبة على شكل 1 على بي ناقص ا سي اكس ينتمي للمجال ا بي اي 0 سي نو. الكيستيون اول حاجة الكيستيون الاولاني كيقول مونطري كو اف ايت ان فونكسيون دو دونسيتي. باش تكون اف هي فونكسيون دو دونسيتي خصها يتحققوا فيها 3 شروط. الشرط الاولاني لا كونتينيتي، الشرط الثاني لا بوزيتيفيتي اي الشرط الثالث الانتغرال من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية اف د اكس دي د اكس تكون كتساوي 1. نبداو بلا كونتينيتي. عندنا 1 على 2 est une fonction constante continue sur R en particulier sur 0,2. 1 على 2 هي واحد الدالة ثابتة دائما متصلة على R كاملة وبالضبط على المجال اللي هي معرفة به دابا 0,2. وحتى 0 هي fonction constante continue sur R et en particulier sur ناقص ما لا نهاية 0 اتحاد 2 زائد ما لا نهاية. يعني بالنسبة ل1 على 2 هي دائما متصلة على R وبالضبط على المجال ديالها 0,2. وحتى 0 هي دائما متصلة على R وبالضبط على المجال ديالها اللي هو R ما عدا ديك المجال اللي هو 0,2 اللي هو ناقص ما لا نهاية 0 اتحاد 2 تنزائد ما لا نهاية. دونك برومي كونديسيون حنايا عرفناه f est continue sur R. Première condition est vérifiée. Donc ندوزو la positivité. On a 1 على 2 أكبر من أو يساوي 0 et 0 أكبر من أو يساوي 0. Donc مهما يكون x ينتمي إلى R f د x
أكبر من أو يساوي زيرو. حنا عرفنا لا بوزيتيفيتي حيتاش عندنا 1/2 أكبر من أو يساوي زيرو، إي زيرو أكبر من أو يساوي زيرو. دونك مهما يكون إكس ينتمي إلى R، لا فونكسيون إف إكس أكبر من أو يساوي زيرو. بقالنا الكونديسيون الثالث اللي هو الانتقال من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. إف إكس دي دو إكس خاصنا نجبروها كتساوي 1. بالنسبة للانتقال من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية، إف إكس دي دو إكس كتساوي هي الانتقال من ناقص ما لا نهاية لزيرو إف إكس دي دو إكس زائد الانتقال من زيرو لجوج إف إكس دي دو إكس زائد الانتقال من جوج زائد ما لا نهاية إف إكس دي دو إكس. عاد تساوي لي بالنسبة للانتقال من ناقص ما لا نهاية لزيرو كيساوي زيرو زائد الانتقال من زيرو لجوج من 1/2 دي دو إكس. عوضنا إف إكس بالقيمة ديالها اللي هي 1/2 ملي كيكون إكس محصور ما بين زيرو و جوج كتكون كتساوي 1/2. دونك عوضناها زائد الانتقال من جوج زائد ما لا نهاية كيساوي زيرو. بالنسبة للانتقال ديال العدد هو ديك العدد مضروب في إكس. دونك 1/2 إكس طبعا من زيرو لجوج. غادي نعوضو بجوج ناقص التعويض بزيرو غتعطيني 1/2 مضروبة بجوج ناقص 1/2 مضروبة بزيرو. دونك كتخرج لي الانتقال من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية إف إكس دي دو إكس كيساوي 1. Alors f est bien une fonction de densité de probabilité. Donc f دابا عرفناها بلي هي fonction de densité de probabilité حيت تحققوا فيها لي 3 conditions. Déterminer la fonction de répartition f كبيرة د x. بالنسبة لا fonction de répartition طبعا كنحلوها باستعمال الانتقال من ناقص ما لا نهاية x f de t d de t. طبعا x ينتمي للمجال زيرو جوج اللي حنا عندنا. عتعطيني هي الانتقال من ناقص ما لا نهاية لزيرو f de t d de t زائد الانتقال من زيرو ل x f de t d de t. بالنسبة للانتقال من ناقص ما لا نهاية لزيرو كيساوي زيرو غيبقى لي الانتقال من زيرو ل x ديال 1/2 دي دو تي حيت لا فونكسيون دو دونسيتي ديالنا هي 1/2 دي دو تي كتساوي 1/2 تي حيتاش ملي كيكون عندي عدد قلنا التكامل ديالو هو ديك العدد مضروب في المتغير ديالنا اللي هو دي دو تي اللي هو تي. دونك غتعطيني 1/2 تي من زيرو ل إكس. غنعوضو بإكس ناقص التعويض بزيرو غتخرج لي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون هي 1/2 إكس. كنكتبوها على هاد الشكل زيرو إلا كان إكس أصغر من زيرو 1/2 إكس إلا كان إكس ينتمي لديك لانترفال زيرو جوج إي واحد إلا كان إكس أكبر من جوج. ندوزو ليكزيرسيس آخر. X un variable qui suit la loi uniforme sur l'intervalle ناقص 3 6. Déterminer la fonction de densité de probabilité. عندنا x هما قالوا لنا بلي x هو suit la loi uniforme sur l'intervalle ناقص 3 6 وقالوا لنا نزلوا لنا la fonction de densité. دونك حنا كنعرفوا بلي لا فونكسيون دو دونسيتي بالنسبه للوا انيفورم كتكتب على هذا الشكل 1 على بي ناقص ا سي اكس ينتمي للمجال ا بي اي زيرو سي نو. دونك عندي المجال ديالنا هو ناقص 3 6. دونك بي هي 6 اي ا ناقص 3 غتعطيني اف دي اكس كتساوي 1 على 6 ناقص 3 إلا كان إكس ينتمي لديك المجال ناقص 3 6 إي زيرو أيور يعني سينو من غير ديك المجال. إف دي إكس غتساوي 1 على 6 إلا كان 1 على 9 عفوا إلا كان إكس محصور ما بين ناقص 3 6 إي زيرو أيور.
بالنسبة لكيستيون تاني déterminer la fonction de répartition. بالنسبة لا fonction de répartition طبعا دائما نفس الحاجة كنحددوها بالانتقال من ناقص ما لا نهاية x if de t d de t كتساوي طبعا x ينتمي لديك المجال اللي هو ناقص 3 6 عتعطيني هي تكامل من ناقص ما لا نهاية ناقص 3 if de t d de t زائد تكامل من ناقص 3 x if de t d de t. بالنسبة للتكامل من ناقص ما لا نهاية تناقص 3 غيكون كيساوي 0 غيبقى تكامل من ناقص 3 x if de t d de t اللي هي تكامل من ناقص 3 x ديال الدالة ديالنا اللي هي 1/9 1/9 دي دو t عاد تساوي 1/9 t من ناقص 3 x. غنعوضو ب x ناقص التعويض بناقص 3 تخرج لي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كتكتب على هاد الشكل كتساوي 1/9 x زائد 1/3. غنكتبوها هي كتساوي 0 إلا كان x inférieur à ناقص 3 كتساوي 1/9 x زائد 1/3 إلا كان x ينتمي للمجال ناقص 3 6 هادي راها 6 ماشي 0 من ناقص 3 تن 6 وواحد إلا كان x supérieur à 6 supérieur à 6 ماشي 0. بالنسبة لكيستيون 3 calculer la probabilité باش يكون x محصور بين 2 و 4 et la probabilité pour que x أصغر من أو يساوي ناقص 2. دونك la probabilité p ديال x محصور ما بين 2 و 4 هي l'intégral من 2 ل 4 if x دي دو x. 2/4 هي في وسط المجال 2/4 إلا لاحظتو التمثيل 2/4 جا في وسط المجال ديالنا من ناقص 3 ل 6 دونك غادي تعطيني هي اف كبيرة د 4 ناقص اف كبيرة د 2 حيت 2/4 هاد المجال جا في وسط المجال الكبير ديالنا اللي هو ناقص 3 ل 6 دونك نعوضو نعملو اف د 4 دونك نطلعو لا فونكسيون دو ريبارتيسيون نعوضو اكس ب4 غتعطيني 1/9 مضروبة في 4 زائد 1/8 ناقص اف كبيرة د 2 هي 1/9 مضروبة في 2 زائد 1 على عفوا هنا 1/3 ناقص 1/3 نعتذر. دونك كنا كنحسبو لا probabilité باش يكون x محصور ما بين 2 و 4 عوضنا قلنا f كبيرة د 4 ناقص f كبيرة د 2 دونك كتخرج لا probabilité هي 2/9 p ديال x أصغر من أو يساوي ناقص 2 هي التكامل من ناقص ما لا نهاية تناقص 2 if x دي دو x. دونك حنايا عندنا المجال ديالنا هو من ناقص 3 تن 6 هذا هو اللي نقدر حنايا نحسبو فيه لا probabilité. دونك ندخلو علاقة سالب ناقص 3 تعطيني هي التكامل من ناقص ما لا نهاية تناقص 3 if x دي دو x زائد تكامل من ناقص 3 تناقص 2 if x دي دو x. بالنسبة للتكامل من ناقص ما لا نهاية تناقص 3 كتساوي 0 غيبقى لي هو التكامل من ناقص 3 تناقص 2 اللي هي f ديال ناقص 2 ناقص f ناقص 3. بالتعويض غادي تخرج لا probabilité ديال x أصغر من أو يساوي ناقص 2 كتساوي 1/9. كيستيون لي موراه عندنا
F est une fonction de densité de probabilité de la variable x qui suit la loi uniforme sur l'intervalle ناقص 3 3. Déterminer f de x. Donc, هما قالوا لنا f هي fonction de densité de probabilité ديال variable x qui suit la loi uniforme ديال l'intervalle ناقص 3 3. Donc, طبعا loi uniforme بالنسبة لا فونكسيون دو دونسيتي ديالو كتكتب على هاد الشكل 1 على بي ناقص ا إلا كان إكس ينتمي للمجال أ بي إي زيرو سينو. حنا عندنا المجال هو ناقص 3 3. دونك إف د إكس غتساوي لي 1 على 3 ناقص 3 إلا كان إكس ينتمي ديك المجال ناقص 3 3 زيرو سينو. دونك اف د اكس كتساوي 1 على 6 إلا كان اكس محصورة بين ناقص 3 و 3 زيرو سينو. جوج ديتيرميني اف د اكس لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دو اكس هي التكامل من ناقص ما لا نهاية اكس اف د تي دي دو تي بحيث اكس ينتمي للمجال ناقص 3 3. دونك كتساوي هي التكامل من ناقص ما لا نهاية ناقص 3 اف د تي دي دو تي زائد التكامل من ناقص 3 اكس اف د تي دي دو تي. بالنسبة للتكامل ناقص ما لا نهاية ناقص 3 تساوي زيرو غيبقى كيساوي هو التكامل من ناقص 3 اكس ديال الدالة ديالنا اللي هي 1 على 6 دي دو تي كتساوي التكامل ديال العدد هو ديك العدد مضروب في المتغير ديالنا اللي هو تي 1 على 6 تي من ناقص 3 اكس. غنعوضو بإكس ناقص تعويض بناقص 3 تخرج لي 1 على 6 إكس ناقص 1 على 6 مضروب في ناقص 3 اللي هو غتخرج لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كتساوي 1 على 6 إكس زائد 1 على 2 وكنكتبوها على هاد الشكل اف كبيرة د إكس كتساوي 0 إلا كان إكس أصغر قطعا من ناقص 3 كتساوي 1 على 6 إكس زائد 1 على 2 إلا كان إكس محصور ما بين ناقص 3 و 3 و 1 إلا كان إكس أكبر قطعا من 3. كالكولي لي بروبابيليتي باش يكون إكس محصور ما بين ناقص 5 و 1 إي لا بروبابيليتي إكس أكبر من أو يساوي 4. دونك لا بروبابيليتي بي ديال إكس محصور ما بين ناقص 5 و 1 هي التكامل من ناقص 5 حتى 1 ديال اف د اكس دي دو اكس. بالنسبة لهذا المجال ديالنا غادي ندخلو علاقة شال بناقص 3 حيت ناقص 3 هي اللي محصورة ما بين ناقص 5 و 1 غادي تعطيني هي التكامل من ناقص 5 حتى ناقص 3 اف د اكس دي دو اكس زائد تكامل من ناقص 3 و 1 اف د اكس دي دو اكس. بالنسبة للتكامل من ناقص 5 حتى ناقص 3 يساوي لي 0 حيت خارج المجال ناقص 3 3 غادي يبقى لي التكامل من ناقص 3 و 1 حيت هو ضمن المجال من ناقص 3 3 غادي تساوي لي هي اف كبيرة د 1 ناقص اف كبيرة ناقص 3. اف كبيرة هي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون دونك كنطلعو نعوضو اكس بالعدد اللي حنا كنحسبو غنعوضو بواحد باش نحسبو اف كبيرة د 1 ونطلعو نعوضو ونرجعو نعوضو بناقص 3 باش نحسبو اف كبيرة ناقص 3 ولا بروبابيليتي في الاخر كتخرج كتساوي 2 على 3. بي د اكس اكبر من او يساوي 4 هي التكامل من 4 زائد ما لا نهاية اف د اكس دي دو اكس كتساوي 0 حيت 4 زائد ما لا نهاية كاملة خارج المجال ديالي من ناقص 3 3. إلا شفتو التمثيل 4 زائد ما لا نهاية ما عندي فين كيتقاطع مع المجال ناقص 3 3 كاملة خارج المجال ديالي اللي هو ناقص 3 3. دونك لا probabilité كتساوي 0. Question 4. Déterminer K tel que
بي دي إكس أكبر من أو يساوي ك كتساوي 1/3. دونك لا probabilité دي إكس أكبر من أو يساوي ك كتساوي 1/3، بحيث ديك ك راه كينتمي لناقص 3 مادام لا probabilité ديالو محسوبة، دونك هو ينتمي من ناقص 3. هي كتساوي لانتيغرال من ك حتى زائد ما لا نهاية اف دي اكس دي دو اكس كتساوي 1/3، كتساوي لانتيغرال من ك تان 3 دي اف دي اكس دي دو اكس زائد لانتيغرال من 3 زائد ما لا نهاية اف دي اكس دي دو اكس كتساوي 1/3. بالنسبة للانتيغرال من 3 زائد ما لا نهاية كيكون عندي خارج المجال ديالي ناقص 3. دونك لانتيغرال كيساوي 0. عيبقى لي لانتيغرال من كان ل3 اللي عتساوي لي اف كبيرة د 3 ناقص اف كبيرة د ك، طبعا كيساوي 1/3. لا فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال 3 تساوي 1/6 مضروبة في 3 زائد 1/2 ناقص 1/6 في ك زائد 1/2 كيساوي 1/3. 1/2 ناقص ك على 6 كتساوي 1/3. ناقص ك على 6 نديوها اتجاه آخر، 1/3 نجيبها نديك الاتجاه غادي تعطيني 1/2 ناقص 1/3 كتساوي ك على 6. 1/2 ناقص 1/3 كتساوي 1/6 كتساوي ك على 6. دونك ك كيساوي 1. غنطلع ديك 6 غادي تعطيني هي 6 اللي هي 1. ندوزو ليكزيرسيس آخر. سوا اف دي اكس كتساوي 1/4 إلا كان اكس ينتمي لانترفال ناقص 1/3 0 سينو. أول question montrer que f est une fonction de densité de probabilité. طبعا باش نبينو بلي f هي واحد fonction de densité ديال probabilité خصها يتحققوا فيها 3 ديال الشروط: la continuité، la positivité et l'intégrale ناقص ما لا زائد ما لا نهاية يكون كيساوي 1. la continuité 1/4 هي fonction constante continue sur R وبالضبط على المجال ديالها اللي هي ناقص 3 1. 0 حتى هي fonction nulle يعني constante continue sur R وبالضبط على المجال اللي هي معرفة فيه R ما عدا ناقص 1/3 يعني ناقص ما لا نهاية ناقص 1 اتحاد 3 زائد ما لا نهاية. Donc f est continu sur R. La première condition. La positivité عندنا 1/4 أكبر من أو يساوي 0 et 0 أكبر من أو يساوي 0. Condition de positivité vérifiée. Donc f de x دائما أكبر من أو يساوي 0 مهما يكون x ينتمي إلى R. بقى لانتيغرال من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية اف دي اكس دي دو اكس خصو يكون كيساوي 1. لانتيغرال من ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية كيساوي لانتيغرال من ناقص ما لا نهاية ناقص 1 اف دي اكس دي دو اكس زائد لانتيغرال من ناقص 1 من 3 اف دي اكس دي دو اكس زائد لانتيغرال من 3 زائد ما لا نهاية اف دي اكس دي دو اكس. بالنسبة للانتيغرال من ناقص ما لا نهاية ناقص 1 كيكون كيساوي 0 زائد لانتيغرال من ناقص 1 من 3 كنعوضو اف دي اكس ديالنا اللي هي 1/4 دي دو اكس زائد لانتيغرال من 3 زائد ما لا نهاية طبعا 0 لانتيغرال 0 اللي هو 0. غادي تعطيني ملي كيكون عندي العدد طبعا هو التكامل ديالو هو عدد مضروب في المتغير ديالنا اللي هو x. غادي تعطيني التكامل هو 1/4 x من ناقص 1 تن 3 نعوضو ب3 ناقص التعويض بناقص 1 غادي تعطيني 1/4 في 3 ناقص 1/4 في ناقص 1. دونك لانتيغرال من ناقص ما لا زائد ما لا نهاية اف دي اكس دي دو اكس كيساوي 1.
f est une fonction de densité de probabilité حيث تحقق فيها 3 conditions. Question 2, déterminer f كبيرة x la fonction de répartition. f كبيرة x كتساوي الانتجرال من ناقص ما لا نهاية x f de t d de t. طبعا x ينتمي للمجال ديالنا اللي هو ناقص 1 3. غادي يعطيني هو التكامل من ناقص ما لا ناقص 1 f de x d de f de t d de t زائد التكامل من ناقص 1 x f de t d de t. بالنسبة للتكامل ناقص ما لا ناقص 1 0 زائد التكامل من ناقص 1 x f de t d de t. بالنسبة للتكامل من ناقص 1 x كتكون عندنا لا فونكسيون دو دونسيتي كتساوي 1 على 4 حيث ضمن المجال ناقص 1 3. دونك ملي كيكون عندي عدد التكامل ديالو هو ديك العدد في المتغير غيخرج لي 1 على 4 تي من ناقص 1 x. غنعوضو بx ناقص التعويض بناقص 1 على 4 x ناقص 1 على 4 في ناقص 1 غتخرج لي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كتساوي 1 على 4 x زائد 1 على 4. دونك كنكتبوها على هاد الشكل كتساوي لا فونكسيون دو ريبارتيسيون كتساوي 0 سي x يكون أصغر من ناقص 1 هذيك أصغر قطعا من ناقص 1 يكون كتكون كتساوي 1 على 4 x زائد 1 على 4 إلا كان x محصورة بين ناقص 1 و 3 وكتكون كتساوي 1 إلا كان x أكبر قطعا من 3. دونك كنكونو سالينا لي زيكزيرسيس ديالنا ديال هاد الفيديو كنتمنى يكونوا واضحين ومفهومين. لوا انيفورم شويه لي كيسيون ديالو كيتعاودوا والخصائص ديالو واضحين ومفهومين. كنتمنى لكم التوفيق ونسألكم الدعاء.